والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. أراد الخبيث ألا يموت، قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. أي الوقت الذي يموت فيه الخلائق، وهو النفخة الأولى. ويقال إن مدة موت إبليس يقال إن مدة موت إبليس لعنه الله 40 سنة، وهي ما بين النفختين. ويقال لم تكن إجابة الله تعالى إياه في الإمهال إكراما له، بل كانت زيادة في بلائه وشقائه. قال رب بما أغويتني أضللتني، وقيل خيبتني من رحمتك، لأزينن لهم في الأرض حب الدنيا ومعاصيك، ولأغوينهم أي لأضلنهم أجمعين، إلا عبادك منهم المخلصين المؤمنين الذين أخلصوا لك الطاعة والتوحيد. ومن فتح اللام أي من أخلصته بتوحيدك واصطفيته. قال الله تعالى: هذا صراط علي مستقيم. قال الحسن: معناه صراط إلي مستقيم. قال مجاهد: الحق يرجع إلى الله تعالى وعليه طريقه ولا يعوج عليه شيء. وقال الأخفش: يعني علي الدلالة على الصراط المستقيم. قال الكسائي: هذا على التهديد والوعيد، كما يقول الرجل لمن يخاصمه: طريقك علي، أي لا تفلت مني، كما قال عز وجل: إن ربك لبالمرصاد. وقيل معناه على استقامته بالبيان والبرهان والتوفيق والهداية. قرأ ابن سيرين وقتادة ويعقوب: علي من العلو أي رفيع، وعبر بعضهم عنه: رفيع أن ينال، مستقيم أن يمال. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أي قوة. قال أهل المعاني: يعني على قلوبهم. وسئل سفيان بن عيينة عن هذه الآية فقال: معناه ليس لك عليهم سلطان تلقيهم في ذنب يضيق عنه عفوي، وهؤلاء ثنية الله الذين هداهم واجتباهم، إلا من اتبع. يعني استثناء. الاستثناء ثنية الاستثناء، إلا عبادك من المخلصين، أو إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. نعم. إلا من اتبعك من الغاوين، وإن جهنم لموعدهم أجمعين، يعني موعد إبليس ومن تبعه. لها 7 أبواب أطباق. قال علي رضي الله عنه: تدرون كيف أبواب النار؟ هكذا. ووضع شعبة إحدى يديه على الأخرى، أي 7 أبواب بعضها فوق بعض. وإن الله وضع الجنان على العرض، ووضع النيران بعضها فوق بعض. قال ابن جريج: النار 7 دركات، أولها جهنم، ثم لظى، ثم الحطمة، ثم السعير، ثم سقر، ثم الجحيم، ثم الهاوية. لكل باب منهم جزء مقسوم، أي لكل دركة قوم يسكنونها. قال الضحاك: في الدركة الأولى أهل التوحيد الذين أدخلوا النار يعذبون بقدر ذنوبهم ثم يخرجون. وفي الثانية النصارى، وفي الثالثة اليهود، وفي الرابعة الصابئون، وفي الخامسة المجوس، وفي السادسة أهل الشرك، وفي السابعة المنافقون. فذلك قوله تعالى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. وروي عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لجهنم 7 أبواب، باب منها لمن سل السيف على أمتي، أو قال على أمة محمد. قوله تعالى: إن المتقين في جنات وعيون، أي في بساتين وأنهار. ادخلوها بسلام، ادخلوها أي يقال لهم ادخلوا الجنة بسلام، أي بسلامة، آمنين من الموت والخروج والآفات. ونزعنا أخرجنا ما في صدورهم من غل، والشحناء والعداوة والحقد والحسد، إخوانا، نصب على الحال، على سرر، جمع سرير، متقابلين، يقابل بعضهم بعضا، لا ينظر أحد منهم إلى قفا صاحبه. وفي بعض الأخبار: إن المؤمن في الجنة إذا ود أن يلقى أخاه المؤمن، سار سرير كل واحد منهما إلى صاحبه فيلتقيان ويتحدثان، لا يمسهم لا يصيبهم فيها نصب أي تعب، وما هم منها بمخرجين. هذه أنص آية في القرآن على الخلود. قوله تعالى:
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. قال ابن عباس: يعني لمن تاب منهم. وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما على نفر من أصحابه وهم يضحكون، فقال: أتضحكون وبين أيديكم النار؟ فنزل جبريل عليه السلام بهذه الآية وقال: يقول لك ربك يا محمد لم تقنط عبادي من رحمتي وإن عذابي هو العذاب الأليم. قال قتادة: بلغنا أن النبي الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم العبد قدر عفو الله لما تورع عن حرام، ولو يعلم قدر عذابه لبخع نفسه. أخبرنا عبد الواحد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله خلق الرحمة يوم خلقها 100 رحمة، فأمسك عنده 99 رحمة وأرسل في خلقه كلهم رحمة واحدة، فلو يعلم الكافر بكل الذي عند الله من الرحمة لم ييأس من الجنة، ولو يعلم المؤمن بكل الذي عند الله من العذاب لم يأمن من النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال: هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. كما سبق معنا في الدرس الماضي، ونعود لبعض الآيات التي سبق الكلام عليها في الدرس الماضي، ذلك لأهمية تحرير الأمر في هذه الآيات، تحرير القول الراجح في هذه الآيات. فإن قول الله عز وجل: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين، تشكل على كثير ويسأل كثير عنها، عن هذه الآية. وسبق معنا الكلام: قال ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. أنه لما سأل النظرة، سأل إبليس اللعين الرجيم النظرة من رب عز وجل وأعطاه إياها، أخبر عن عزمه الأكيد في أن يسعى في إغواء بني آدم وإضلالهم، وأشار إلى أمرين ظاهرين، وهما الإغواء والتزيين. الإغواء والتزيين، فإن هذا هو الذي هو شأن الشيطان، وعمل الشيطان هو الإغواء والتزيين. أما غير ذلك فليس له سلطان. فصرح بالعمل الذي
سيعمله في إغواء بني آدم، لأنه سيعمل على الإغواء والتزيين. لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. فقال الله عز وجل جوابا على هذا، قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب جزء مقسوم، لكل باب منهم جزء مقسوم. فهنا يرحمك الله، فهنا يظهر سؤال: هل المقصود بالعباد هنا قول الله عز وجل إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، عموم العباد أم هم عباد مخصوصون؟ هذا سؤال. ويظهر أيضا سؤال آخر: هل الاستثناء هنا استثناء تام؟ وهذا يعني وإن كان من أبواب العربية والنحو، إلا أن له أهمية في المعاني، والإعراب فرع عن المعنى. فالاستثناء منه ما يكون تاما ومنه ما يكون ناقصا. فهل الاستثناء هنا تام؟ والاستثناء التام هو الذي يذكر فيه المستثنى منه وأداة الاستثناء والمستثنى. حينما تقول جاء القوم إلا زيدا، فهذا استثناء تام، فأنت أخرجت زيدا من القوم الذين جاءوا واستثنيته. فهل الاستثناء في قول الله عز وجل إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين يكون تاما؟ وإذا كان تاما فقد أيضا يشكل أن المستثنى يكون أكثر أم المستثنى منه؟ ثم معناه أي أكثر، المستثنى ولا المستثنى منه يا أبو محمد؟ أي أكثر، المستثنى ولا المستثنى منه؟ الأكثر مستثنى ولا مستثنى منه؟ المستثنى قبل الأداة كلها. أنت ما أدري، المستثنى لازم تعرف المستثنى والمستثنى منه. تقول جاء الطلاب إلا زيدا، أيهم أكثر، المستثنى ولا المستثنى منه؟ الأكثر المستثنى منه، والمستثنى هو الأقل الذي هو زيد. هنا إلا من اتبعك من الغاوين، أكثر الغاوون أم المخلصون؟ فيكون هنا المستثنى على خلاف القاعدة، يكون المستثنى أكثر من المستثنى منه. فهذا أيضا سؤال يظهر في هذه الآية. ثم إن القول بأن إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين، يعني من اتبعه من الغاوين له عليهم سلطان؟ هل له عليهم سلطان؟ وقد قال الله عز وجل وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك، في سورة سبأ. يعني ما إذن كيف تقول أبو عبد المجيد إن له عليهم سلطان؟
وقد قال الله عز وجل وما كان له عليهم من سلطان. والشيطان يقوم خطيبا في أهل النار إذا دخلوا في النار، أعاذنا الله من حالهم ومن النار، يقوم فيقول كما أخبر الله عز وجل ومر معنا في سورة إبراهيم: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. وهنا الله عز وجل حكى هذا الأمر وأقره، فبين الشيطان أنه ليس له سلطان عليه. وأخبر الله عز وجل في سورة سبأ أنه وما كان له عليهم من سلطان. فهل هذا إذن يكون الاستثناء تاما بحيث يكون من اتبعه من الغاوين له سلطان عليهم؟ هذه مسائل في هذه الآية، ولذلك رجعنا إليها لأنها مسألة أو آية يحصل الإشكال فيها ويكثر السؤال حولها. فالذي يظهر والله أعلم أن الاستثناء هنا منقطع، منقطع بمعنى أن يكون المستثنى ما بعد أداة الاستثناء ليس من جنس المستثنى منه. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين، فليس من جنس مستثنى منه. فإن الله عز وجل أثبت أن عباده ليس له عليهم سلطان، وعباد الله وعباد الرحمن نوعان: عبودية عامة وعبودية خاصة. فإن الله عز وجل لم يجعل للشيطان على جميع العباد سلطان، فكيف أيضا فمن باب أولى وأحرى أن يكون عباد الرحمن الذين لهم العبودية الخاصة أحرى وأولى بأن لا يكون للشيطان عليهم سلطان. فيكون إن عبادي ليس لك عليهم سلطان عام، وهذا يوهن ويضعف كيد الشيطان. فإن الله عز وجل من رحمته وكرمه وإحسانه أن لم يجعل الشيطان كيده قويا ومكره عظيما، بل إن الله عز وجل أضعف كيده، فقال إن كيد الشيطان كان ضعيفا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الذي رد كيده إلى الوسوسة. فأقصى ما ينال الشيطان من الإنسان هو بيش الوسوسة والإغواء والتزيين فقط. هل يحدث الشيطان الإنسان؟ هل يأخذ بيده ويجره إلى الضلال؟ لا، لأن الله عز وجل لم يجعل له ذلك. الذي جعل مكنه منه هو الإغواء الذي أعلنه، وكان بإعلانه هذا وذكر الله له قصر كيده في هذه الأمور فقط. فلما قال: ربي بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض، تزيين في الأرض كما هو حاصل ومعلوم، يزين المعاصي، يزين الشهوات، هذه كلها من أعمال الشيطان. والإغواء يغويه عن الحق إلى الباطل وينزغ، له نزغات كما أخبر الله عز وجل، وهمزات، وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. وقال جل وعلا: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ
فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. فهذه الآيات تبين أن الشيطان هذا عمله وهذا مداره الذي يدور حوله من الإغواء والتزيين والنزغات والهمزات، وهو كلها في معنى واحد، كلها تدور في معنى واحد. أما السلطان وهي الذي فسرها البغوي رحمه الله وكذلك فسرها الطبري وغيره من المفسرين أنها إيش؟ القوة، فليس له قوة أبدا، بل هو أضعف من أن يفعل ذلك وأن يقوى على العباد. فالذي يستجيب له من هم؟ الغاوون الذين صار عندهم قبول لهذا الإغواء وهذا التزيين وهذه النزغات وهذه الهمزات، كلها قبلوها. فلما قبلوها حصل للشيطان مدخل عليهم فدخل، ثم لا يزال يزداد منهم ويزدادون من إغوائه بحسب حالهم، وهم درجات في قبول إغواء الشيطان. ثم يتدارك الله عز وجل من أراد أن يعود ويتوب فيرجع، كما هو معلوم من حال المسلمين وأنهم يتوبون إلى الله، وأيضا يعلمون أن هذا كله من إغواء الشيطان. والشيطان له مداخل عند الغضب وعند الشهوة وأيضا في الشبهات، له مداخل كثيرة. وقد ألف الإمام ابن القيم رحمه الله كتابا نافعا مفيدا عظيما، إغاثة اللهفان من مصائد الشيطان، فهو حري بأن يقرأ، كتاب نافع عظيم. فهذا الشيطان، وقد فصل فيه رحمه الله ابن القيم في تفصيلات كثيرة، حتى ذكر الوسوسة وفصل فيها، وهي من نزغات الشيطان ومن إغواء الشيطان، حتى تحصل كما سبق معنا في الدرس الماضي من العباد. تجد عابد حريص على الخير والصلاح، الشيطان يسعى إلى إغوائه في إيش؟ قد يكون في الوسواس في الصلاة، في الوضوء، كل هذه من أساليب الشيطان. فيتبين من هذا أن الأظهر والله أعلم أن الاستثناء هذا ليس تاما وإنما منقطعا، وأن إلا في قول الله عز وجل إلا من اتبعك من الغاوين، يصح أن تكون يعني أن يكون إلا يصح محلها الإضراب كلكن. فإذا قلت مثلا وهو في غير القرآن لكن من اتبعك من الغاوين، لكن من اتبعك من الغاوين فإنهم هم الذين يستجيبون لك، وليس معنى أنهم لك عليهم سلطان. واضح؟ يعني إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين، ليس استثناء تاما، لأنه لو كان استثناء تام يكون الذين اتبعوه من الغاوين له سلطان عليهم، وهو ليس له سلطان عليهم، كما أخبر في لما قام في أهل النار خطيبا كما مر معنا: وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. فالسلطان القوة التي يجبر بها العبد لا تكون أبدا، ولذلك العبد الله عز وجل جعل له
الاختيار. فقال جل وعلا: لمن شاء منكم أن يستقيم. هل يشاء الشيطان أن يستقيم العباد؟ لا، بل هو عدو، فهو يريد أن يضلوا، لكن الله عز وجل جعل لهم مشيئة، وهذه المشيئة من فوقها مشيئة الله، فقال: وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. وقال جل وعلا: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. وقال جل وعلا: إنا هديناه النجدين وهديناه النجدين وهديناه النجدين كذلك في هذا المعنى. فالله عز وجل جعل الأمر باختيار العبد، فيختار أحد الطريقين، والشيطان ليس له سلطان عليه أبدا، وإنما إذا غوى فإنه هو الذي فتح الباب للشيطان. كذلك في الوسوسة، وسواس الشيطان، إذا وسوس الشيطان للإنسان فإنه إذا قبل منه فإنه هو الذي فتح الباب على نفسه، كما يقول الشيطان في النار: وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم. هذه الدعوة، هذه دعوة الوسوسة والإغواء والتزيين. واضح لكم؟ فهنا الذي يظهر أن إلا من اتبعك يعني ليس استثناء تاما وإنما منقطعا، وأنها أيضا يمكن أن يعني إذا الاستثناء المنقطع يصح أن تضع بدل إلا لكن، فإذا استقام الكلام في الاستثناء فإنه منقطع. هنا يستقيم في غير القرآن، يعني إن عبادي ليس لك عليهم سلطان لكن من اتبعك من الغاوين. نعم، لكن من اتبعك من الغاوين فإن إيش؟ ما تم الكلام. لكن من اتبعك من الغاوين ماذا يصير؟ ماذا يحصل لهم؟ يحصل لهم الغواية. يحصل لهم الغواية بعدها. لكن من اتبعك من الغاوين فإن جهنم موعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. ومما يؤيد هذا القول آية الإسراء، فإن الاستثناء سقط فيها، ولا لا؟ ولا لا عبد المجيد؟ تقرأ علينا آيات الإسراء. وإذ قلنا أي نعم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. بعدها ما في استثناء، إن عبادي ليس لك عليهم سلطان، ما في استثناء، فهي مثل إيش؟ يعني ليس هنا استثناء، وكفى بربك وكيلا. فالاستثناء في آية الحجر استثناء منقطع، ويكون يمكن أن يكون بمكان إلا لكن الإضراب. هذا هو الذي يظهر الله أعلم من هذه الآيات. وإذا نظرنا في الآيات الواردة في شأن إبليس في أن الله عز وجل لم يمكنه ولم يسلطه على أحد من العباد، وإنما التسليط الذي له ما هو الإغواء والتزيين والوسوسة والهمزات وإيش النزغات، وكل هذه
في إيش؟ في معنى واحد. كل هذه المعاني أو كل هذه في معنى واحد. أما الحجة كما يقول سلطان حجة فهو ضعيف وليس قوة ولا حجة، بل هذه كلها في شأن الإغواء والتزيين والوسوسة والهمزات الشياطين ونزغاتهم، هذه كلها وردت في القرآن. ولذلك الشيطان يعني كما سبق ليس له مداخل على الإنسان، وهذه مداخل كثيرة. هذا من ضمنها من أعظم مداخلها الغضب. وقد مر على النبي صلى الله وقد ورد في الحديث أن رجلين يعني حصل بينهما مغاضبة وملاسنة، وغضب أحدهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. ما هي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله، كيف هذه كلمة واحدة. فانظر كيف أن الشيطان ضعيف، وأن الله عز وجل يحفظ العبد بأن يعيذه منه، فليس له سلطان. ثم قال الله عز وجل: إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. كما أخبر الله عز وجل في آيات في شأن إبليس لما توعد بإغواء بني آدم، وأنه يريد بهم الإغواء حتى يصرفهم عن الحق. الله عز وجل أخبر في أكثر من آية أن من قبل هذه الإغواء أن مآله هو وإبليس إلى النار. وقد أخبر الله عز وجل كما مر معنا في سورة إبراهيم أن إبليس سيقف خطيبا بأهل النار ويعلن لهم أنه إيش؟ أنه ما كان له عليهم من سلطان. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. فهنا يبين الله عز وجل أن جزاء الكافرين الذين يقبلون إغواء الشيطان ويسمعون له ويستجيبون له أن مآله من النار، نسأل الله العافية. فكما قال الله عز وجل في الإسراء في سورة الإسراء: اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. وقال في الأعراف: اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ثم فالحق في سورة صاد، أحسنت أبو محمد، فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. ثم ذكر الله عز وجل أن هذه النار أعاذنا الله منها أن لها 7 أبواب. وقال جل وعلا: لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. وهذه الأبواب ذكر فيها آثار وأنها يعني فوق بعض، والله أعلم، ولم يثبت فيها حديث. وذكر من أن هذه الأبواب أنها دركات النار، فالجنة لها درجات والنار دركات، فالجنة للعلو والرفعة والنار للسفل، فتكون دركات. فالله عز وجل ذكر في هذه الآية أن النار لها 7 أبواب. أما الجنة فكم لها من باب؟
في القرآن أم في السنة؟ ها في القرآن وين؟ لا في السنة. ها؟ لا الجنة في السنة ليس في القرآن. القرآن قال الله عز وجل حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. اختلط عليه شيخ حمل العرش، وقيل واو الثمانية هذه مسألة طويلة. ها؟ يقول اختلط عليه حمل العرش. لكن الله عز وجل لم يذكر الأبواب في القرآن، وإنما ذكر أبواب النار. أما أبواب الجنة فذكرت في السنة في الصحيح في البخاري وفي الصحيحين. في الجنة 8 أبواب، فيها باب يسمى الريان لا يدخله إلا الصائمون، هذا في البخاري. وفي الصحيحين من قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وأن عيسى عبد الله وابن أمته وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق أدخله الله من أي أبواب الجنة 8 شاء. متفق عليه. ها؟ وضوء وش الحديث؟ من توضأ فأحسن وضوء. أي نعم. فتحت له باب الجنة 8. في الوضوء تعرفونه، وأنا ما أذكر الحديث. من توضأ فأحسن الوضوء. أيوة. قال أشهد أن لا إله إلا الله من علم التوابين الطاهرين يدخلها من أيها شاء. يدخل من أيها شاء. نعم. هذا شوف الحديث يا عبد العزيز. فهذه الأحاديث في شأن الجنة وأبوابها. فالدركات الجنة دركات، والنار دركات، والجنة درجات. والله عز وجل ذكر في أبواب النار أنها 7، وأنه لكل باب منهم جزء مقسوم. أن الله عز وجل كما ذكر المفسرون يدخل كل طائفة مع باب حسب ما يجمعهم الله عز وجل، كما قال الله عز وجل احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. فهذا يعني احشروا الذين ظلموا وأزواجهم يعني أمثالهم وأشباههم، وليس أزواجهم يعني زوجاتهم، يعني قد يكون زوجاتهم مسلمات، فالمقصود أزواجهم أمثالهم وأشباههم ونظراؤهم. ثم قال الله عز وجل بعدها في صحيح مسلم 8. ايه جزاك الله خير. نعم. ثم قال الله عز وجل إن المتقين في جنات وعيون. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم. إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. نسأل الله من فضله. لما ذكر الله عز وجل العذاب الذي ينتظر من أطاع الشيطان وقبل من الشيطان ما يغويه به، وقد حذر الله عز وجل الرحيم بعباده الكريم العفو الغفور الذي أقام الحجة سبحانه على عباده، فأرسل الرسل وأنزل الكتب وحذرنا من هذا العدو. الله عز وجل ذكر هذا الشيطان في آيات كثيرة وبين حاله وأنه عدو لنا. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. فذكر الله عز وجل بعد أن توعد المستجيبين للشيطان وإغوائه بالنار، بين حال المؤمنين الذين لم يستجيبوا للشيطان وإنما استجابوا للرحمن واستجابوا للقرآن ومضوا على الحق والصراط المستقيم، فإن الله عز وجل قد وعدهم بالجزاء العظيم. فقال إن المتقين في جنات وعيون. المتقين
وكثيرا ما يأتي وصف المتقين. والتقوى هي أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية بفعل أوامره وترك نواهيه. ومن أعظم أوامره توحيده، ومن أعظم نواهيه الشرك، تحذر الشرك. وقد من أعظم أوامره أن أمرنا بأن نعصي الشيطان ولا نطيعه، ومن أعظم نواهيه نهانا أن نستجيب للشيطان وإغوائه. فقال جل وعلا: إن المتقين في جنات وعيون. جنات، لأن الله عز وجل ليست جنة واحدة، جنات، وأعلاها وأعظمها جنة الفردوس، نسأل الله من فضله يجعلنا من أهلها. وإذا جاء في الحديث: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس، كما قال الله عز وجل في سورة المؤمنون: أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. نسأل الله من فضله أن يجعلنا منهم. فهذه الجنات يبينها الله عز وجل بالجمع: في جنات وعيون. والعيون هي التي تتفجر بالماء وتنزل بالماء فهي جارية، فيها أنهار جارية، كما أخبر الله عز وجل: أنهار من لبن، وأنهار من خمر، وأنهار من ماء غير آسن، وأنهار من عسل. كل هذه أنهار، فهذه في الجنات، نسأل الله من فضله. فهي جنات وعيون، ادخلوها بسلام آمنين. فالله عز وجل يأمرهم أو تأمرهم الملائكة بالدخول بترحيب واحتفاء وبسلامة من جميع الآفات، سالمين من جميع الآفات، آمنين بالأمن التام. وهذا من فضل الله عز وجل وكرمه وإحسانه. فقال جل وعلا: ادخلوها بسلام آمنين. كما قال الله عز وجل في آيات أخرى في هذا الشأن: ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. فالله عز وجل يأمر عباده المؤمنين المتقين أن يدخلوا الجنة، ودخولهم إليها دخول إذا دخلوها فإنهم لا يصيبهم الأذى أبدا. فإن الله عز وجل فإن الرسول صلى الله عليه وسلم أخبر أنه يقال لأهل الجنة: يا أهل الجنة، إن لكم أن تصحوا فلا تمرضوا أبدا، وإن لكم أن تعيشوا فلا تموتوا أبدا، وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا، وإن لكم أن تقيموا فلا تضعنوا أبدا. قال الله تعالى: لا يبغون خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. وقال جل وعلا: ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. فهذا الله عز وجل يكرم عباده المتقين بدخول الجنة وبالسلام التام وبالخلود، نسأل الله من فضله. فلا يبغون عن الجنة حولا، خلاص يستقرون في هذا النعيم المقيم التام الذي كل المنغصات التي تكون في الدنيا تذهب، كما في هذا الحديث: تصحوا فلا تمرضوا، ما في مرض، تعيشوا فلا تموتوا، خلاص انتهى الموت، ما في موت، وتشبوا فلا تهرموا، ينتهي الهرم والضعف، كلهم في عمر واحد قوة. وإن لكم أن تقيموا فلا تضعنوا، يعني ما فيه تحول من هذه الجنة وهذه الجنات التي الله عز وجل أعدها للمتقين، خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ولا نقف على إن المتقين في جنات وعيون، حتى نستأنف. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.